تطيب الدنيا بذكراه وتنحل العقد بصلاة على النبي الأمين محمد ابن عبد الله. يوم ولد النبي الهادي رقت الروح والفؤادي وأشرقت شمس الحياة. اللهم اجعل لنا نصيبا في حب محمدا ودعاء. يوم ولد النبي الإمام كان بشرى بالإسلام رسول رحمة للعالمين وتحيته هي السلام. اللهم صل على محمدا خير الخلق والأنام. يوم ولد النبي الشفيع تفتحت أزهار الربيع وباتباع سنة نبينا أبدا أبدا لن نضيع. سبحان من جمل أخلاق النبي سبحان الخالق.